السلام عليكم شباب. طبعا كنا عم نتسولف شوي. ايوه. طبعا اليوم مقطعنا حيكون انه نعرف اسم البلدان، نقول اسم حيوان بيكون كفايته حرف، ونحن نعرف اسم البلد. ايه. like والاشتراك ويلا على المقطع. السلام عليكم، اليوم نقدم لكم. السلام عليكم، سوف اليوم نقدم لكم 10 الغاز. لا تنسوا ال like والاشتراك. إيه. طبعا اذا بتحطوا like رح والله بيساعدوا يا جماعة الخير، والله بيساعدوا. نحن مستعدون، let's go. لنبدأ. كاميرون اول نقطة. ايه. طبعا في لطة على الرجل بالشحاطة يا جماعة الخير، كبسوا كبسوا لكم كبسوا. قلبنا تيك توك هيك. ما بيسي. كاميرون اي والله. انا هلولا كأس العالم ما بعرف لهالدولة. تونس. ال IQ، ال IQ. 2-0. ابلع، ما عم بدك تاكل لطة، عندك تاكل. ما في، ماشي، ما في هرب. تونس يعني easy peasy. ما اشتراك، اشتراك وال like، لاني اذا عرفتوا هلا اذا حطيت اشتراك هلا رح اعرف الثالثة والرابعة، رح فوز. قطر. يا الله، تطلع من قبل ما تطلع. ال IQ يا جماعة، ال IQ. طبعا هذا اول مرة بنشوف فيديو والله، يعني ما شايفينه من قبل. قطر صح صح نظامية. اعطي صفر، ابلع وبس. ماشي. 4. بحرين. يا الله ملوه. يا لا ما بيصير الحكي. 4-0. خلي مجال يا زلمة. IQ حاتم تبعتها. شو ليك عم ذكركم بال like والاشتراك جماعة الخير. like like like، اذا بتحطوا اشتراك حفوزوا بهذا المقطع، رح تشوفوا عبد الهادي رح ياكل لسحة على اجره. okay اشتركوا. انا بدك كنت 4-0. صومال، الصومال هذا يا جماعة الخير، الصومال. أول نقطة. سجل سجل. ماشي. رح احكي لكم بالمونتاج مين عم يتقدم على الثاني. هون بلال، هون أنا. ترى مين؟ الصومال. قبرص. ما في هيك دولة قبرص. قبرص في. ما في. ما بتسمع ضايع بيقول لك شفت جبال وراها قبرص. ما اسم دولة هي. قبرص والله قبرص. قبر قص. قبرص ما معروفة يا شباب، ما بيعرف قبرص يا الله. ما اسم دولة. جماعة كنت عم ضايع شيء. شوفوا. كاسيا. شو هي؟ كوبا. يا شباب يمكن كوبا. لحظة شوي. شو الدولة هي يا عمارو؟ 6-1. 6-1. شغل مخك شوي. لا بنما. لا بينما يمكن. فاشل، انا فاشل والله فاشل. 7-7 يا اساطير. يمكن لانكم حطيتوا اشتراك. هلا هون انسان وعالم. بدي اقول عريس. والله مثلك، والله مثلك. ما عرفتها. مان. مان. بالانجليزي مان. او هي واحدة ولا حدا اخذها. الخرطوم. بتعرف ليش هي الخرطوم؟ امبارح. عاصمة السودان. احلى تحية لاخواننا السودان. صرت نقطتين ما؟ ايه لا ان شاء الله تعيده، عشان الله بدي لطك هيك، نفسي لطك لطة يا زلمة، نفسي لطك يا جماعة، وحياة الله. لحظة شوي، لحظة دقيقتين خلينا نتفق معه. يلا كبسوا كبسوا جماعة كبسوا. لكن نحن معنا بتيك توك. كيف اجى هو؟ يا شباب صار ثاني مقطع باكل لطة، عم اشتركوا بقناتي. لحظة شوي، اشتركوا اشتركوا. لا تنسوا اللايك والاشتراك. في امان الله.